السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا فيكم في حلقة جديدة من فايترز ليجاسي. أول شيء أنا بغيت أشكر المتابعين الأعزاء على تفاعلهم في سلسلة ستريت فايتر 2 الفيديو اللي سويناه. وقلنا بنكمل جميلة وبنتكلم عن سلسلة ستريت فايتر 3. متحمس حسن؟ والله صراحة وايد متحمس. وايد متحمس ها؟ سلسلة ستريت فايتر 3 طبعا هذا شيء غير. واعتبره انه لعب ريايل فيه يعني. لعب ريايل ومحترفين الصراحة. عموما راح نبدأ على بركة الله. Select the one to fight with, get it on. 10, 9, 8, 7, 6. Pick and choose the right one, get it on. 5, 4, 3, 2, 1, yeah. Select the one to fight with, get it on. 10, 9, 8, 7, 6. Yes, sir. Pick and choose the right one, get it on. 5, 4, 3, 2, 1. It's time for you to get into the character. You hit or lose or hit or win, I'm only asking you. Either you beat him or you beat him like an amateur. Either you drive or you get driven like a passenger. The fight's around the corner, so pick the one you want to. Represent your way, go head to head with your opponent. Feel it in the air, attention is electric. The glory's imminent. تكلمنا عن سلسلة الجزء الثاني بالحلقة السابقة، وأنا اقترح أنكم تشوفونها قبل ما تشوفون حلقة اليوم. على كل حال، بعد سنين طويلة من تعدد إصدارات الجزء الثاني، حصلنا أخيرا على جزء تكميلي لستريت فايتر، وهالمرة تموا على الترقيم الاعتيادي. نزلت نسخة الأركيد في اليابان في سنة 1996 وفي أمريكا بعدها بسنة. طبعا سالفة اللعبة نفس سالفة ستريت فايتر 2، الناس لعبوها على الأركيد وتمنوا صدورها على الأجهزة المنزلية، والمسألة كانت مسألة وقت إلين ما تنزل عليهم. جهاز الدريم كاست أول جهاز حصل على نسخة منزلية لأول إصدارين على CD واحد، وحصل على جزء أخير بعد من السلسلة اللي يعتبر أقوى جزء بالسلسلة. تعرفون شو الحلو بالموضوع؟ هالسلسلة ما تم حلبها نفس ما صار مع الجزء الثاني، لأن كابكوم أدركت أن تعدد الإصدارات يمكن يشتت المستهلك، وبالتالي اكتفت فقط ب3 إصدارات للجزء الثالث. وهالسلسلة عطت قيمة كبيرة لجهاز الدريم كاست نظرا أنها كانت حصرية عليه بذاك الوقت. الإصدار الثالث نزل على البلاي ستيشن 2 في سنة 2004 كلعبة مستقلة في اليابان، لكن في أمريكا نزلت في نسخة الذكرى 15 سنة، ونزلت بشكل رقمي في 2011 على أجهزة البلاي ستيشن 3 والإكس بوكس 360 مع وجود خاصية الأونلاين وتغيير في البرزنتيشن. المهم خلنا نبدأ. ستريت فايتر 3 نيو جنريشنز. هاللعبة نزلت في سنة 1997 عالميا، وهاللعبة مثل الجزء اللي قبله، قتال ثنائي الأبعاد مع نفس الأساسيات اللي استخدمها الجزء الثاني مع إضافات أخرى مميزة وفريدة. أول شيء بتلاحظونه أن طاقم الشخصيات تغير بشكل كامل وحطوا شخصيات جديدة، لكنهم أبقوا على شخصيتين وهم ريو وكين. بالنسبة لباقي الشخصيات بعضهم حتى بتصميم غريب وفريد، والبعض يشوفه تصاميم عشوائية ما لها علاقة نهائيا بالستريت فايتر. الأغرب من هذا إن ما في شخصية من الشخصيات الجديدة لها صلة قرابة للشخصيات القديمة. عموما بعيد عن هذا، خلينا نتكلم عن الرسوم. اللعبة تستخدم رسومات جبارة وفي منتهى الدقة والتفاصيل، وكانت مبهرة بشكل كبير بذاك الوقت. هذا غير الحركة الناعمة، كابكوم اهتمت بتفاصيل دقيقة بهاللعبة وابدعت فيها بشكل كبير. الحركة صارت واقعية أكثر وقت القفز والمشي والسقوط على الأرض وغيره. هذا غير الزوم أو التكبير يوم يصير أثناء ما تسوي حركة السوبر، واللي يخلي برزنتيشن حلو باللعبة. حتى شاشة اختيار شخصيات خلوها كلاسيكية نفس الجزء الثاني، وما توجهوا لنفس توجه ألفا. يوم تخلص المباراة تشوف الشخصية المهزومة منهارة تماما على الأرض مع إصابة مبروحة، أفضل من نظام الصور في الجزء الثاني اللي تقول صور جوازات. عموما خلينا ننتقل للنقطة الرئيسية وهي الجيم بلاي. انت يوم تختار الشخصية عندك 3 حركات خارقة لازم تختار بينها وتظل عليها طول المباراة. هي مش نفس ستريت فايتر ألفا اللي تتيح حق اللاعب عدة خيارات، وهذه حركة مميزة عشان تختار شو السوبر اللي تناسبك بحسب طريقة لعبك. وطبعا لازم تختار السوبر بحكمة. من الإضافات الأخرى بنظام اللعب
هي القدرة على الاندفاع لورا وقدام إذا ضغطت مرتين قدام أو مرتين ورا، وهي تساعدك أنك تتحرك بسرعة. تقدر بعد تقفز قفزة عالية وتقدر تقوم بسرعة من على الأرض يوم تطيح. من الإضافات الجميلة هي الهجمة بقفزة خفيفة واللي تنفع ضد وضعية انخفاض الرأس. هذه إضافات حلوة على الجيم بلاي. أحلى إضافة بهالسلسلة هي قدرة البيري أو صدة التفادي، وهي صدة تعطيك القدرة أنك تسوي هجوم معاكس مباشرة بعد تنفيذها. هذه لازم تسويها بالضغط على القدام في نفس اللحظة يوم لاعبك يتلقى فيها الضربة. تقدر تسويها بالهواء، وإذا تبي تسويها تحت بس اضغط تحت بدال قدام. للعلم هذه نهائيا مش سهلة ويبالك توقيت ممتاز عشان تقدر تضبطها، والمحترفين هم الوحيدين اللي يقدرون يضبطون صدة التفادي. حطوا بعد بار تحت بار الطاقة، وهو بار يخليك تعرف متى لاعبك بيدوخ. يوم يزيد كابل شخصيتك بتدوخ. إذا صار تعادل بالجولة تطلع لجنة التحكيم وتصوت حق المقاتلين، وصاحب الأصوات الأكثر هو اللي يفوز. وللأمانة هذه مش حركة عادلة، بس هي عموما نادرة الحدوث وموجودة في كل الإصدارات. هذه كل الإضافات اللي طرأت على الجيم بلاي بهالسلسلة. خلينا نتكلم عن الرئيس الأخير. طبعا الرئيس الأخير هو جيل اللي نص نار ونص ثلج. حركة الإحياء اللي يسويها مزعجة ولازم تضربه بسرعة قبل ما تزيد طاقته. بعد التحلي والصبر والحذر بتقدرون تغلبونه، وهو بشكل عام مش رئيس تعجيزي، لكن هذا ما يغير حقيقة إنه من أقوى الأشرار. على كل حال طبعا بعد ما تخلصها في نهايات طبعا لكل شخصية. عموما شفتوا الشخصية اللي واقفة ورا؟ هذه شخصية سرية تطلعونها باللعبة، وهي يونغ، بس هو بنفس حركات يونغ وطريقة اختياره هي بالضغط على الرفسات الثلاثة. عموما الجزء الأول كان لعبة ممتازة على وقته. ستريت فايتر 3 سكند امباكت. بعد أشهر من نزول إصدار الأول، كابكوم أصدرت النسخة المحسنة الثانية من الجزء الثالث، وكالعادة فيه تحسينات أكبر من الإصدار الأول. البرزنتيشن تغير بشكل طفيف أولا، وحطوا 4 شخصيات إضافية باللعبة، وهم يوريان، هوغو، يانغ، بس بحركات مستقلة خاصة فيه. واخيرا اكوما، واللي هو ثالث شخصية ترجع من الطاقم الكلاسيكي لكن كشخصية سرية. للعلم هو شخصية سرية بنسخة الاركيد بس، بينما في النسخ المنزلية يكون جاهز. تقدر تلعب شخصية شين اكوما بنسخة الاركيد، بس تعرفون الطريقة؟ هي طريقة مضحكة وغريبة جدا وما مرت علي من ضمن اسرار العاب الاركيد. تخيلوا لازم تدخلون في اعدادات الاركيد نفسه، وبراويكم المقطع اللي يشرح الطريقة. شفتوا كيف؟ انا بفهم شيء واحد، اذا انا بدخل محل اركيد كيف بدخل على الاعدادات عشان احصل هالشخصية؟ هل لازم اكلم صاحب محل اركيد عشان يتعبث بالاعدادات؟ طبعا هذا فرضا اذا هو يعرف الطريقة، وحتى اذا ما يعرف هالشيء وقلت له، هل هو بيصدقني ولا بيطردني برا؟ شو هالطريقة الرخيصة؟ عموما في نسخة الدريم كاست جيل قابل للعب جانب أكوما إذا رحت فوق شخصية شون، ولكن لازم تخلص اللعبة لمرة واحدة قبل ما تطلعه. عموما من الإضافات اللي انحطت بالجيم بلاي هو إمكانية الإفلات من رمي الخصم، وفي بعد قدرة السخرية من الخصم، وفي ميزة جميلة أخرى وهي انك تقدر تسوي حركة خاصة بمفعول اقوى من المعتاد اذا سويتها بنفس الترتيب، لكن بالضغط على زرين من اللكمة او الرفسة بحسب الحركة. بس حط في بالك ان هالحركة بتستهلك من بار السوبر. هي اضافة فريدة لا باس فيها، بحيث ان انت تحتاج تسوي حركة السوبر ولو بشكل بسيط. من التغييرات الاخرى انك اذا لعبت طور الاركيد بتواجه 8 خصوم بدال 6، وضافوا بعد لأول مرة البونس ستيج وهو صد الكرات اللي يفرها شون، ولازم تصدها بالصدة المرتدة.
وإذا تدخل اللاعب الثاني في نص الطور بيكون بمقدور اللاعب الأول إنه يغير حركة السوبر الخاص فيه. أكوما للعلم يتدخل في طور الأركيد مثل ما صار مع الإصدارات الجزء الثاني، بس الطريقة أصعب. لازم تفوز جولتين بيرفكت على الأقل طول مسيرتك بالطور، وما تخسر جولة واحدة، وبيطلع لك بدال الخصم الرئيسي للشخصية اللي اخترتها. وعشان تواجه شين أكوما لازم تحصل 3 جولات بيرفكت على الأقل طول مسيرتك بدون خسارة أي جولة، ولازم ما تجيب أكثر من 3 انتصارات رخيصة، بمعنى لا تغلب خصمك إذا هو كان صاد في النهاية وتغلبه بهالوضعية. ويوم توصل لأكوما الأصلي لازم تكون فايز عليه بيرفكت لمرة واحدة، أو إنك تفوز عليه بحركة خاصة. طبعا الكلام أسهل من الفعل، ومو بأي حد يقدر يسويها. إذا طبقت هالطريقة حرفيا بنسخة الدريم كاست بتقدر تفتحه. بالنسبة للنهايات فهي نفس النهايات بالإصدار السابق، بس للعلم في نهاية خاصة إذا غلبت شين أكوما. عموما على الرغم أن سكند إمباكت ما ضافت قفزة كبيرة بالجيم بلاي، لكنه يظل إصدار ممتاز. اوكي، فاصل قصير قبل ما ننتقل لأقوى لعبة فايت 2D بالنسبة لنا طبعا. شو كانت تجربتك او انطباعك لما شفت اول جزء معناه صح؟ والصراحة ذاك الوقت يعني في التسعينات، أول ما كنت ساير محل أركيد، طبعا هالمحل دوم كنت أسير له يعني من الشباب وكذي، تفاجأنا نشوف حاط ستريت فايتر جديد يعني، واحنا استانسنا شو هذا جزء جديد وكذي، قلنا خلنا نجربه. أول ما جربته انصدمت. ليش؟ أول شيء الشخصيات القديمة كلها شلوها، والروستر كان شوية شخصيات. وطبعا تعرف انت الناس متعودين يختارون مثلا بلانكا، بايسون، يختارون مثلا قايل. قالوا لا وما ادري شو، نبغى الشخصيات، خلنا نرجع نتكلم قصدي يعني خلنا نرجع نلعب الاجزاء القديمة اللي هي 2. والله شوف، انا عن نفسي انا كنت اميل حق ستريت فايتر الفا، وفضلت ستريت فايتر الفا على 3 طبعا بذاك الوقت عشان ما حد يفهم غلط. زين كنت افضل ستريت فايتر يعني سلسله الفا على 3، ولكن طبعا في اخر 10 سنوات او تقول 15 سنه لما دشينا لعبنا ثيرد سترايك وعلى دريم كاست، تبين ان نحن ظلمنا السلسله بشكل كبير، ظلمناها يعني. كنا جاهلين بالاحترافيه اللي فيها، نفس صدد التفادي. زين يعني كنا متيقنين، احنا كنا جاهلين وظالمينها. وبعد ما لعبنا اكثر غيرنا راينا وقلنا لا، هذه احلى بوايد من كل العاب ستريت فايتر. بعد ما دشينا فيها ذيب خلاص غيرنا راينا يعني سبحان الله. كان لعبنا بسيط بدون ما نسوي صدد التفادي، يعني اللعب البسيط اللي كنا نلعبه ما كنا نسوي تفاصيل ثانيه، بس لما دشينا في التفاصيل قلنا لا، هذا احلى جزء. هذا احلى جزء، لكن تطبيق صدة التفادي طبعا الواحد لازم يمارسها عشان يتعلمها. هي صعبة، انا ما اقول لك انها هي صعبة، لان في توقيت محدد انت لازم تسويه عشان تصد. لكن ما شاء الله المحترفين عندنا وايدين قدروا يسوون هالشيء، وكل شوي بيصد عليك. وفي ناس زعلوا وقالوا شو لا يعتبر غش وما ادري كيف، كل شوي انت تصد تلعوزني. لا بالعكس، انا اشوفه لازم تكون احترافيه يعني. هاي احترافيه الصراحه هذا تسويها احترافيه. نحن نعرف نسويها ترى، بس مش نفس انا عن نفسي قمت شوي امارس عليها اكثر، اسويها، لكن طبعا مش نفس الشباب ما شاء الله اللي عندنا. معظم الشباب يقدرون يطبخونها نفس شرب الماء. بالضبط. المهم ندش الحين في ثيرد سترايك. نعم. ستريت فايتر ثيرد سترايك.
الخاتمة لسلسلة الجزء الثالث، وحمد لله انه ما حلبوا سلسلة اكثر. هالإصدار صدر في سنة 1999 وهو اقوى اصدار بالسلسلة واكثر متوازنا. هذه اقوى لعبة ستريت فايتر بدون منازع، ولين يومكم ما شفنا جزء يتفوق عليه بالمستوى. مو بس هذا، هاللعبة تعتبر اقوى لعبة قتال ثنائية الابعاد لدى الكثير من اللاعبين. عن نفسي شخصيا نشوفها فعلا افضل لعبة ستريت فايتر، ولين يومكم انا ما مليت من اللعبة على عكس الاجزاء اللي نزلوا عقبه. عموما خلينا نتكلم عن التغييرات اللي طرأت بهالاصدار. اول شيء تغير هو تقديم والبرزنتيشن. حطوا اغنية راب جبارة حق المقدمة، وحتى حطوا اغنية راب ثانية في شاشة اختيار شخصيات. التلحين بشكل عام صايب بستايل اغاني راب، لكن هالشيء ما كان سيء طبعا. وغيروا بعد في ارت الشخصيات وطريقة تقديمهم، بالاضافة انهم غيروا مراحل لكل الشخصيات. يوم تخلص جولة معينة يتغير لحن المرحلة بحيث انها تكون ميكس للحن الخاص بالجولة السابقة، وهذه اضافة ظريفة. غير هذا هم اعادوا دبجة اللعبة وحطوا اصوات جديدة تماما للشخصيات، مثل ما صار مع سلسلة الجزء الثاني يوم دخلت في سوبر. بالنسبة لطاقم الشخصيات هم ضافوا 5 شخصيات جديدة. تشالي وهي من الشخصيات العائدة من الطاقم الكلاسيكي. ماكوتو، ريمي، كيو، و12. بصراحة الشخصيات الجديدة حلوين، وبعضهم بنفس غرابة بعض الشخصيات بالطاقم الحالي. عموما بالنسبة للجيم بلاي هم ضافوا المقدمات لدى الشخصيات اللي عندهم معارف بين بعضهم، مثلا مقدمة ريو كين، مقدمة هوغ وأليكس وغيرهم. بس من يذكر هالوقفة ما تذكركم بوقفة المصارع أسطورة هوغ هوغن مع المصارع الراحل الدرع عملاق؟ هي مأخوذة منهم. عموما بعيد عن هذا، بعض الحركات غيروا طريقة تنفيذها. على سبيل المثال رمي الخصم صار عن طريق تنفيذ لكمة ضعيفة زائد ربصة ضعيفة. الإضافة الوحيدة اللي حطت هي الصدى المرتدة الحمراء أو ريد بيري، وهي تستوي فقط أثناء الصدى العادية، وهي مش بهالسهولة طبعا. ما فيها إضافات جذرية، بس هالشيء ما قلل من قيمتها نهائيا، ويفضل عدم تعقيد أكثر بوضع إضافات زيادة. من التغييرات اللي طرت بطور الأركيد إنك بتواجه 10 شخصيات مع الشخصية المنافسة للشخصية اللي تلعب فيها. وغير هذا في قابلية الاختيار لواحد من الخصمين قبل الدخول في القتال. ضافوا بعد بونس ستيج آخر جانب صد الكرات، وهو تكسير سيارة. هالمرة شلوا لكسس وحطوا بداها فرويل. تذكرون يوم أكوما كان يتدخل في الإصدار السابق؟ في هالإصدار شخص ثاني يتدخل وهو كيو. كيو ما تواجه نهائيا بالأركيد بنفس أسلوب باقي الشخصيات، وإنما بحركة سرية اللي يتطلب منك إنك ما تخسر جولة واحدة طول مسيرتك. وهو من الشخصيات الغامضة اللي للحين مو معروف شو سالفتها، ويقال إنه يوم يكون بالجوار تصير الكوارث الطبيعية، بمعنى إن هو سبب الكوارث الطبيعية بالقصة، بس ما حد يعرف كيف يسويها. يعرف النهاية هو يجيب النحس. عموما من التغييرات الأخرى اللي طرأت بنسخة الأركيد إنك بتواجه جيل في النهاية بعد ما تغلب الخصم منافس لشخصيتك، لأن في السكند إمباكت كان نظام العكس، تواجه جيل بعدين خصم منافس. عموما قال له هني يتوهج على خلاف الأجزاء الماضية، وكالعادة هو الصعب ومزعج، وخصوصا إذا سوى حركة السوبر تزود كل طاقته، ولازم تضربه بسرعة قبل ما تزداد بشكل كامل. طبعا نفس الإصدارات السابقة، هالسوبر تاخذ بار كامل من سوبر ماته. طبعا بهالجزء حطوا نهايات مختلفة عن الإصدارات السابقة. من العيوب اللي يشوفها البعض هو تصاميم الشخصيات الجديدة اللي وايدين يشوفونها عشوائية، لكن شخصيا أشوفهم مميزين. والبعض زعل على غياب الشخصيات القديمة، وهالمشكلة يوم يوضحون بالشخصيات على حساب القصة، ككون لعبة تتكلم عن الجيل الجديد من المقاتلين. تخيل لو شفنا الشخصيات القديمة بنفس هالتفاصيل دقيقة برسوم، هاللعبة بتكون أفضل من الشكل الحالي؟ غالبا نعم، لكن هي ما زالت ممتازة مع الطاقم الحالي، وهم مش سيئين بأي شكل برأينا الشخصي. بس عموما شو نسوي؟ من العيوب الأخرى إن البعض يشوف إن الجيم بلاي ماله ثقيل، بس بغض النظر يظل موزون وممتع، ونفس ما ذكرنا ما شفنا جزء للحين أفضل من هالجزء. يمكن البعض يختلف ويانا، لكن المسألة هي مسألة آراء في النهاية. وهذا كل شيء بخصوص ثيرد سترايك. قبل ما ننتقل للإصدار الأخير، خل نحط لقطة من بطولة الإيفو اللي تم إقامتها بسنة 2004، ونحط اللحظة التاريخية اللي صارت بمباراة دايغو ضد جاست وونغ في نصف النهائي من بطولة الثيرد سترايك. دايغو سوى حركة ما نقدر ننساها، شوفوا بس. Actually angry. Justin's turtle style. Overcome Rao. Now on the verge of putting Daigo down. 1-0. Go, Justin!
ستريت فايتر ثيرد سترايك أونلاين إديشن. صدرت نسخة محسنة من ثيرد سترايك على أجهزة الإكس بوكس 360 والبلاي ستيشن 3 في سنة 2011. من الإضافات اللي طرأت بهالإصدار هو طور الأونلاين، وحتى غيروا في البرزنتيشن والتقديم في قوائم اللعبة مع وضع ريمكسات لبعض الألحان، لكن الجيم بلاي هو نفسه بالضبط. زد عليه هو إمكانية اللعب بشخصية جيل إذا اشتريته أونلاين أو إذا خلصت اللعبة بكل الشخصيات على مستوى النورمال، وما في شيء ثاني يتغير. ولكن في عيوب للأسف هالإصدار. أول شيء هم غيروا القوائم والتقديم وما فكروا حتى أنهم يعدلون شوية بالرسوم مثل ما صار مع إصدار الجزء الثاني الHD ريميكس. هالشيء يمكن ياخذ وقت، بس عندكم وقت وايد طويل أولا، وثانيا إذا هم خايفين من الناس اللي بتزعل من التغيير حطوا خيارين حق اللاعبين وهم بيختارون شي يبون. يا ريت العيوب وقفت على هذه. هالنسخة فيها مشكلة الانبوت لاج، وهم حاولوا يحلون هالمشكلة وما قدروا إلين ما وقفوا تحديثات اللعبة نهائيا بحجة انهم يبون يركزون على المشاريع المستقبلية. تعرفون شو احسن منصة تلعبون فيها هاللعبة؟ منصة الاركيد بدون منازع، لانها سلسة جدا وما فيها مشاكل الانبوت لاج لانها النسخة الاصل، وحتى ما بتواجه صعوبة يوم تسوي الباري على عكس النسخ الاخرى. بس طبعا اذا حاولت تدور البورد الاصلي للاركيد فسعره غالي جدا جدا، لكن اذا تبغى شيء يعوض عن ذلك عندك نسخة بندورا بوكس او قطع اخرى من الشركات الاخرى. انا شخصيا جربتها على الاركيد ولاحظت الفرق. على كل حال هذا كل شيء بخصوص سلسلة الجزء الثالث من ستريت فايتر. في الختام وصلنا نهاية الحلقة. قبل ما نختم حسن شو رايك من ثيرد سترايك مع ان الرأي واضح؟ ثيرد سترايك صراحة لعبة احترافية، وانا طبعا لليوم احيانا اشغلها. طبعا اذا انت كنت موجود وياي او حد من الشباب اللي مثلا يلعبون اللعبة حق الياسات هاي لازم تكون موجودة. اكيد لازم تكون موجودة. بس احيانا شو اسوي اذا كنت ملان؟ ادخل تريننج، احاول اتدرب على تصدي صدد التفادي هاي او الباري، خلينا نقول باري. زين، فعشان اقدر اطبقها وهني خلاص بيسهل علي اللعب، بتصير ممتعة اكثر. انا انت جبتي طبعا الاغلبيه اللي لعبوها على دريم كاست كاول مره، زين، وتعمقنا فيها. بصراحه يعني ذاك الوقت كنا نتمنى ان ينزلونها ريماستر. صحيح، نزلوا ريماستر اللي هو اونلاين اديشن وكان مخيب. بس طبعا احسن نسخه انا جربتها شخصيا اللي هي النسخه الاساس واللي هي منصه الاركيد ما فيها الانبوت لاج. يعني انا بنفسي يوم جربت تفاجأت وياك يعني تقدر تطبق يعني صدد التفادي بسهوله اكثر. نعم. انا بروحي صدمت، يعني احسن منصه تلعبها نسخه الاركيد او بندورا بوكس. ترى هذه صح ان البورد الاصلي غالي مثل ما ذكرنا، لكن تقدر تلعبها عن طريق البندورا بوكس او عندك مثلا اجهزه ثانيه بي سي شيء كذي. انا اشوف صراحه ثيرد سترايك الواحد لازم يحترف فيها ويلعبها. صح ان في الاجزاء الثانيه حلوه، ما نقول سيئه يعني، لكن هاي تعتبر احترافيه اكثر. انا اشوف الافضل السلسله يعني مع احترامي باقي الاجزاء اللي ما تعتبر سيئه. عموما هذا كل شيء بخصوص ستريت فايتر ثيرد سترايك، وان شاء الله نشوفكم على خير. ما لا Prepare for the battle, prepare for the war, prepare for the rush, street fight and blood war. The third of the third, prepare to die for. Your life's on the line, so I'ma take yours. So who wanna blood dance with me? Get your body wrapped up or even a street fantasy. In the square, yo, you best to beware. Street fighter, we ain't playing over here. One-on-one, kid, you know you get finished. Round one, round two, so come and get with it. Your heart ain't cold stone, forget about the power. Battle this out to the 24th hour. Paying the price that you couldn't deal with. Cold-blooded killers in my lockdown clique. Got no time to waste, we taking time bombs. Street Fighter 3 like a star in my arm. The first move, so what's it gonna be? You're trapped in a new world of Street Fighter 3. The third chapter
chapter, so what's it gonna be? You're trapped in a new world of Street Fighter 3. Make your first move, so what's it gonna be? You're trapped in a new world of Street Fighter 3. The third chapter, so what's it gonna be? You're trapped in a new world of Street Fighter 3. Rock what you got, block what you shot. Another chapter, what you get, what you got.